سلام البنات، جيسبر تكونوا بيان و جيسبر تكونوا اون بون سونتي. سورتو تحت الطلب تاع مشتركاتي العزيزات والوفيات. طلبوا مني ندير جوله في لا شومبر تاعي وكيفاش راني منظمتها. دونك رايحه نوفي ونلبي الطلب تاعهم بيان سور. رايحه نبدا لكم اليوم في ماي بيدروم تور ولا ما شومبر تور في ما شومبر. دونك انايا لا شومبر تاعي دايرتها هاد لو تابي انتي ديرابون اي انتي تاش في هكا هكذا رجلين هادوما كوم استيوس ولا فوالا جايه هكذايا دايرت لها هادية لو سين هذا تاع شومبر. فوالا البورتاي ديالها جاي نورمال اون بوا في اللتر مارون زبور نورمال. دونك نبدا لكم هكذا وندور. فوالا انا هاي ليك لا شومبر تاعي جايه في النوار، شريتها من القليعه. فوالا مي جو فو كونساي البنات كيما يقولوا قليعه فيها وعليها. انا ما نكذبش عليكم راني ندمه عليها، راني حابه نبدل الموديل بوتيتر. دونك رايحه نبدا لكم ادغوات بيان سور. دونك هنايا بعد ما كنت بيان سور فحفحتها وبدلت لي دغا ايتو درت هذاك لابارور تاع لي غيدو ايتو. دونك هنايا رايحه نفابوريزي شويه بهدايا اولمبيا هاد لو بودي ميست. فوالا هذا ستا بارفان دو كور مي تالمو بزاف شباب وهايل. رايحه نستعملو هنايا ونفشفش بيه لا شومبر باش تبقى ريحتها شابه بزاف بزاف. لودور تاعها هايله ما نحكي لكمش كيفاش. دونك رايحه نبدا لكم منا ونروح كامل لو تور ونولي منا. هنايا هادوما نحكي لكم على هادوما لي بواط تاع بيربوري. دوماج ما لقيتش في الشانيل سينو راني دايرتهم. دونك هادو دايره فيهم تو سكيي دي تروك شغل ما نسحقهمش بزاف. واحد هكذايا دي با دي بورتموني ديالي دو طون ان طون نجبد دايره هادوما باش نقول لكم شريتهم من الجرف. هادو دي سيري تجي وحده كبيره وواحده صغيره. الا ما خفتش ننسى ونكذب دونك نورمالمون لا سيري اللي فيها واحده كبيره وواحده صغيره الكوت نورمالمون 1200. دونك لي دو دوكم 2400. وهنايا هاد لو كوفر هدايا اون فودا بزاف بزاف هدايا شباب. هدايا شريتو كي كنت نجهز 500 دينار 500 الف. هذا هاند ميد ومن الترك. دونك راني هنايا دايره فيه كامل كما يقولوا لي فيرني ديالي لا مانيكور تاعي بيديكور بيان سور. دونك حطيتها هنايا على بورتي كي نحب ندير. وهذه هي الخزانه ديالي خياتي العزاز. جايين فيها هذوك لي سبوت مبلاصيهم لي مون ماري بتيلي كوموند. دونك يشعل كامل هذاك لو ريدو ويشعلوا معاه هذوك لي سبوت. جايه بزاف مليحه ورفدت لي الله يبارك. جايه هذيك لابورت او ميليو كوليسونت. دونك رفدت لي. ولا حبيتو بيان سور ندير لكم اون فيديو على كيفاش راني منظمه حوايجي داخل كما نقولوا داخل الخزانه. خلوا لي في لي كومونتير باش نعرف. دونك هذه هي الخزانه ديالي جايه كبيره وترفد وفيها هذوك لي سبوت زايدين لها كما يقولوا ان شارم. دونك هنايا نروحوا لي طابي لي ديسوند لي تاعي. فوالا هادوما راهم في الشانيل. فوالا هادوما شريتهم من عند ديكوريلي باج فيسبوك مع هاد لو طابي الكبير. بون نكملوا هنايا ومن بعد نعاود نولي لكم لي طابي. هنايا عندي بورت كما يقولوا بورت فيتمون تاعي تاع لا شومبر. هذايا شريته من الحاميز نورمالمون في لي زونفيرون تاع 8000 ولا 9000. راني معلقه فيه تما دوزان تاع السلاط تاعي وحاطه هاد لو ساك. وهاي ليك هنايا تاع السلاط تاعي. هذا البوكس هذا يرفد لي كامل دوزان وكم كنت تعرفوا سلاطيتو. دونك لازم عليا نحطهم على بورتي باش نصلي. فوالا هذه تهنينا منها
ونجيب لهنايا حبوباتي. اذا حبيتو تدو اون ايدي، هي ماشي اللي عندهم الضيق، ولا انا لا شومبر تاعي الحمد لله كبيره ورافدت لي كلش، مي هادو شغل دي فوا دي تروك صغار ما تلقاوش وين تحطوهم. انايا حطيتهم في هادوما لي سانتر اون ماكرامي، جايين فيهم هكايا دي بول هكا وين تحطو لي شال لي بيستي، هما سبيسيالمون لي شال، مي انا حطيت فيهم لي شال لي بيستي. شوفوا كيفاش راني اورغانيزيتهم. هادوما نورمالمون يديروا مانيش شافيه اكزاكتومون شحال، مي نورمالمون واحد 1080 نورمالمون هكداك. دونك شوفوا كيفاش راني مستفه الخمارات تاوعي بزاف اورغانيزي. ويزيد على اليد جوغ ما تتقلقي، ما جوغ يكونوا قدام يدك بيان سور. فوالا كيفاش راني دايرت لهم. وهنا حاطه هادوك لي بوني فوالا تاع لو شال. وهنا راني حاطه كامل لي بوستي اللي عندي كيف كيما قلت لكم على بورتي ويجو ساهلين. هادو ولا غير اون ايدي، تعلقوا لهم جوست دي شوفي هكذاك وتعلقوهم مور الخزانه ولا كيما يقولوا، تلقاوهم وعمليين وما رايحينش يتبحروا لكم الخمارات اللي بوني. دونك هذه طريقه انا بوغ ما عمليه وراني معتمدتها وراني مرتاحه بالبزاف. كي عندي هاد لو رونجمون جاي مستور وجوغ على بورتي كيما قلت لكم، نرفد واش نحب ونعاود نرجع، مي بوكو بلوس اي سورتو غارديو لو رونجمون تاعكم وغارديو لورغانيزاسيون اللي راكم فيها، سينون تولو تخربوا وترجعوا وتردوا رايح هاد لو شارم كامل رايح يتهرد لكم. دونك جو غارديو هاد لو رونجمون رايحين تلقاو روحكم خياتي. نرجع هذا فوالا. وهنايا نجوزو دايره راني دايره بوغ لو مومون هاد الريدو كيما راكم تشوفوا فيه، جاي من هنايا خشين في الفوطان امبريمي ولا محفر كيما يقولوا. هو راهو وحده ويجي هنايا هدايا اون دونتيل ولا لا ماتيير تاعو في التول ولا لا دونتيل. فوالا فيه هنايا 3 بانو، فيه 2 بانو وهذاك اللي جاي او ميليو كيما راكم تشوفوا فيه بزاف شباب ولا كولور تاعو بزاف هايله. انا يجي فيه اكسبري حكمتهم بهذوك هذوك لي سوبور ولا واش يقولوا لهم اللي فيهم العيار هايلين. هذاك هي نورمالمون هنايا دوبل ترينغل، مي شوفوا كيفاش جات في اون سول ترينغل، جا بزاف شباب ولا كولور هايله. وراني شعلت له بيان سور هذاك لو ريدو ملتي فونكسيون. فوالا هذا لو ريدو. مي ننصحكم تاني كي تكوني رايحه بوكو بليس رايحين يتزوجوا لازم تديو معكم اون 3 ولا باغ تاع لي ريدو اي لي كاش ريدو باش اشاك فوا تبدلوا. هاوليك هدايا كيفاش راهو جا بزاف شباب. وهنايا ندوزو لهاد القعيده هذيا اللي راني حاطه فيها لي دو كوسان هذوك تاع شانيل. هذوك سي دي كوفر وحدهم شريتهم، مي الكوسان نورمال. وحاطه هاد لو طابي اللي قلت لكم عندي كوريلي جاي ان طابي رون تاع شانيل. انا كي لقيتو شانيل اللي ديتو هذا نورمالمون يدير 5000 ولا 4700، 5000 ولا 4700. وهاد لا طابل هادي تاع هي اون رياليتي تاع الميكرو، مي حطيتها هنايا كوم ديكوراسيون. هنايا دي فوا نقعد ندير لا مانيكور تاعي الاز بيديكور دي فوا جوغ نقرا كش عفسه ولا تري الاز، ومن داك ناكل عليها ومن داك ندير هاد الميكرو. حاطه هنايا ديكور بارابلوي تاعي تاع شانيل، هاد البوشيت الصغيره تاع شانيل باش يجو كامل فلوتان تاع شانيل اللي عندي انايا في لا شومبر. فوالا كيفاش راهي هاد القعيده. جيسبر تكون عجبتكم، عطوني رايكم فيها بيان سور. وهنايا الطابوري تاع لا شومبر تاعي جاني مع لا شومبر كوشي، جاي نورمال في السامبل. انايا اكطوالمون راني حابه نبدلو. الكوافوز جايه نورمال اوسي، فيها فوالا فيها هاد لو ستيل تاع نديري بلازما هذيك المرايه. قلت لكم راني حابه نبدلها. وهنايا كنت بارطاجيت معكم هاد لي بلاطو ميروار تاع شانيل راني حاطه فيهم لي كريم اي لي بارفان.
وهنايا هاد لي بورت بانسو تاع شانيل اوسي واللي في الوسط لابار دايره فيه كامل لي بانسو. هاد المرايه هادي نورمال شريها لي راجلي من واحد جو سي با كان ميسيون ولا جابها لي معاه. هذيك لا بوبي ولا تاع لي بيجو شريتها 1500 من الجرف. وهذاك لو دوزيام بلاطو ميغوار شانيل دايره فيه لي فون دو تان كامل اللي عندي لي روج على لي على بورتي جور نستعملهم يوميا. بيوتي بلندر لي كريم هادوك تاع اليدين وتاع وجهي فوالا. وهادو لي رونجمون كل واحد شراني دايره فيه. هذه هي لا كوافوز. ومن الفوق راني دايره هادوك لي 3 كادر دو شانيل وهذيك شانيل 5 هذيك ديور. دونك لا كليم تاعي الي دو ماكسويل. فوالا هاي اللي كيفاش جايه الي دو ماكسويل كيما قلت لكم. هنايا لي طابي قلت لكم كيف دو شي ديكوري لي 3 ديسوند لي كانوا بروموسيون 4700 راني شافيه شريتهم 4700. وهنايا لي طابل دو نوي تاع توجور جو اكومباني مع لا شامبر. حاطه هنايا هذيك القرعه تاع الماء اللي فيها لا فوتو تاعي امبريمي من عند اونليو. هذيك لا دام اللي تخدم لي توجور دي تروك بزاف شابين. اي حاطه هاد الفاز هدايا فاز كبير جاي هكذايا بزاف طوندونس بوغ لا ديكوراسيون. فوالا. ونجوزو هنايا لو لي تاعي. انا راني رايحه نواسي شعري ديزولي حطيته هكذايا على بورتي. نسيت بلي رايحه ندير فيديو تاع ماي بيدروم تور. دونك قلت لكم هنايا لو لي تاعي جاي هكا هاد لو ستيل كابيتوني في النوار نورمال عنده في الرجلين وهنايا كي جاي كابيتوني. حتى فوق هذيك لوب اللي تضوي في الليل فريمون كي طفيو كامل الضو رايحه تضوي لكم تشوفوها بلي تضوي. هذه لوب شريتها 2800 من عند باج فيسبوك نسيتها. وهنايا راني حاطه هاد لابارور دو درا هديه اللي شريتها 3000 دينار كانت بروموسيون. جايين فيها الكوفر هذا كوفرولي وجاي فيه هاد الدرا هذا الفوقاني وفيها هادوك لي دو كوسا. مريت لا انا هادوك لي دو كوسا تاع لاغيير. وهنايا حطيت هاد لي دو كوسا تاع فلامينغو. وهنايا هكذا كوم ديكوراسيون حطيت هاد البلاد. هادو البلاد بزاف عمليين سورتو في بيريود تاع الشتاء منها ديكوريو بهم ومنها تتغطاو بهم كتكونوا اون فاس لا تيلي ولا في الصالون ايتو. دونك هاد البلاد يدير 2000 دينار كاين بليزيور كولور عنده. حطيت هاد كوم ديكوراسيون هاد لا فلور ربطتها هنايا في البلاد. هنايا حاطه لو بلاطو ميغوار هدايا اللي شريتهم من عند لاباج فيسبوك بيتي كونفور 5000 دينار دو. هدايا لو موين كاين لو غران دونك شريتهم لي دو 5000 دينار. وهاد لو ليفر دو ديكو بوك ديكوريشن تاع شانيل شريته من عند ار دو لا ديكو باج فيسبوك 50000. وحطه هنايا كوم ديكوراسيون بارفان كوكو شانيل مادموزيل. وهنا لو شوب تاعي كي جاي هنا في شانيل حطيته كوم ديكوراسيون. جيسبر تكون عجبتكم. فوالا هذه هي هذا لو لي تاعي. وهنايا اوسي في لو كوتي تاع راجلي حاطه اوسي جوست هاد الفاز هدايا. حطيت له هنا بيان سور وين يشارجي. الرجال ما يحبوش عفايس بزاف كيما حنا نحبو تغنجيق في لي طابل دو نوي تاعنا. دونك هكذايا حطيت له فيها اونيكمون هاد لو فاز. وهنايا حاطه هنايا الميزان على بورتي. دونك كي نكون حابه نوزن روحي بيان سور راهو هنايا في لا شومبر تاعنا. نورمالمون هذا هو ليسونسيال اللي كاين. بون نسيت حاجه. لي كادر هادوما اللي راني معلقتهم فوق فوق لو لي في لي كوتي تاع لو مور. خدمتهم لي توجور اونليو.
كل واحد ولو بري تاعو. كيما هذاك سويت دريمز، وهدية تاع لا دام افريكان، هذه راهم بزاف طوندونس. دونك هذه هي لا شومبر تاعي. جي بروفيتي كي بدلت لي دغا اي الكاش ريدو اي لو ريدو، قلت ندير لهم اون فيديو. فوالا ندير جولة في الغرفة ديالي. جيسبر تكون عجبتكم، جيسبر يكون عجبكم لو غو تاعي وعجبكم اللوك تاع ما شومبر. وتخلوا لي في لي كومونتير بيان سور اذا عجبكم، واش الحاجه اللي ما عجبتكمش. بيان سور كانت هذه هي لمسه بسيطه، فوالا بلمسات بسيطه تبدلي كامل لو لوك تاع لا شومبر تاعك ونامبورط بياس في الدار ديالكم. المهم يكون النقاء سي لو بلوز امبورطون. النقاء ثم النقاء هو الحاجه الاساسيه. حاجه واحده اخرى ميم ديروا واش ديروا على حاجه مسخه ولا ما راح يبان والو، سينو النقاء هو الحاجه الضروريه. كي تكون لا شومبر نقيه والدار اونونتي نقيه رايحين تحسوا بواحد الراحه ما يعلم بها غيركم نتوما باسكو راكم تحسوها. دونك هذا هو لو تور في لا شومبر تاعي. جيسبر يكون عجبكم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخرى خياتي العزاز. تهلاو في رواحكم. جو فوزام. باي باي.